السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في قناتي شهيوات حياة. اليوم نقدم لكم mini cake بالشوكولاته كيجيو رائعين. بجوج بيضات فقط خرجت 26 حبه mini cake. ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. عندنا جوج بيضات بدرجة حرارة المطبخ، عندنا كأس زيت، كأس سكر، كأس حليب، جوج كؤوس دقيق، وجوج vanille، وجوج خمارة ديال الحلوى، جوج معالق كاكاو مر، وقبصه ديال الملح. انا غنخدم بهذا ال moule العجيب الصغير، تقدروا تخدموا في اي moule كان عندكم. في اناء غادي نضيف قبصه ديال الملح مع جوج بيضات اللي كيكونوا بدرجة حرارة المطبخ. نزيدو نضيفو ال vanille وكأس ديال السكر. نخلطوا العناصر ديالنا مزيان ونضيفو كأس ديال الزيت ونضيفو الحليب اللي كيكون حتى هو بدرجة حرارة المطبخ. نضيفو جوج معالق ديال الكاكاو المر يكون نوعية جيدة. نضيفو كاس الاول ديال الدقيق ونزيدو جوج خمارات ديال الحلوى 16 غرام ونخلطو الخليط ديالنا مزيان. ونزيدو نضيفو الكأس الثاني ديال الدقيق، نضيفوه تدريجيا. نخلطو المقادير ديالنا مزيان، كيجي على هذا الشكل هذا. القوام ديالو ما كيكونش خفيف وما كيكونش ثقيل. من بعدها خديت les moules ديالي دهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق. كنعمروا ال moule ديالنا بالخليط، حاولوا ما تعمروهمش بزاف، قل من النصف باش ما يفيضوش. اللي عندها الفران الكهربائي تعمر الخليط للنصف والنار تكون من الفوق ومن التحت باش ما يفيضوش، من حيث كيطيبوا حتى من الفوق وما كيخليوش الخليط يفيض. وبالنسبة اللي عندها الفران ديال الغاز دير الخليط اقل من النصف باش ما يفيضولهاش. هنا من بعد ما عمرت الكمية ديالي الاولى غندخلها الفران حتى طيب لنا. من بعد ما عمرت الكمية الاولى ديالي دخلتها طيب ونزيد نعمر الثانية حتى هي. هنا من بعد ما طابو كيجيو على هذا الشكل هذا، ما كيفيضوش، كيجيو زوينين، كيجيو على هذا الشكل هذا من الداخل. من بعد ما حيدت وحده معكم كتخليهم يبردوا عاد تحيدوهم les moules باش ما يتهرسوش ليكم، كيجيو مفخفخين وهشاشين. ندوزو للمقادير ديال الكريمة. عندنا 4 كؤوس ديال العنبه ديال الحليب، عندي جوج معالق ديال الكاكاو مر، 4 معالق ديال النشا تكون عامرة، 6 معالق ديال السكر، و10 ديال القطع ديال الشوكولاتة. نضيفو السكر والنشا والكاكاو ونحركو كلشي في بارد في بارد، عاد نديروهم على النار اللي تكون متوسطه مع التحريك المستمر حتى يبدا يغلي لنا الخليط ديالنا، يعني الخليط ديالنا يدير فقاعات. من بعد ما طابت الكريمة غادي نضيف لها الشوكولات ونحركها. كتجي هاد الكريمة بنينه بزاف، جربوها وردوا عليا في التعاليق ديالكم. غادي ناخذ les mini cakes ديالي غادي نعمرهم بهاد الكريمة في الوسط ونزينهم بحبيبات ديال الشوكولا الملونة، وعندي ورق الذهبي. كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو خفافين. غادي نكمل الكمية ديالي كاملة على هذا الشكل هذا. تقدروا تزينوا باي حاجة كانت عندكم متوفرة في الدار. انا الكمية اللي تقاسمت معكم تاع جوج بيضات عطاتني 26 حبه، يعني 26 mini cake. تقدروا ديروا نصف الكمية، مثلا ديروا بيضة واحدة مع نصف كاس زيت، نصف كاس حليب مع نصف كاس سكر، وكاس ديال الدقيق، وحده خميره وحده vanille. والكريمه عاوتاني كديروا فيها جوج كيسان ديال الحليب، جوج معالق ديال النشا، وثلاث معالق ديال السكر، وخمس حبات ديال الشوكولات، وملعقه ديال الكاكاو. هنا من بعد ما عمرت الكمية ديالي وزينتهم، زيدت نصف بالورق الذهبي ونصف بالحبيبات تاع الشوكولات، كيجيو على هذا الشكل هذا. عطاتني تبارك الله كمية وفيرة. هنايا غادي نتقاسم معكم وحده تشوفوا كيف جايين من الداخل. هنا يتسالى الفيديو ديال اليوم، نتمنى تجربوهم وتردوا لي في التعليق ديالكم. الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.